سمسم بنتي، دي سمعيني، أنا وامك رايحين للسوق، ما اريدش تشمرين صوتك، صوتك دائما نصية، ماشي؟ هذا اهم شي. والباب، الباب لا تفتحينه، لا تروحين لام خميس وتشترين ابدا ابدا ابدا، اخاف يفوت حرامي. طبعا انتي بنتي فروحه خوش مؤدبة، ما وصيك. بابا ليش ما توصي فروحه؟ يعني أنا بنت البطة السوداء وهي بنت البطة البيضاء، كان ما توصيها؟ الله وياكم يبا، مع السلامة. يا الله أنا حيل جوعانة، أريد أندومي. خلنا نستغل الفرصة واروح أشتري. أمي راحت للسوق، خلنا أروح أشتري أندومي من أم خميس، بس أبوي منبه علي لا أطلع برا البيت. يلا خلاص عادي ما يصير شي. هاي أول مرة تصير معاي، الناس يفتحون الباب ويروحون. يلا خليني أفوت أسرق على كيفي. أنا رحت للدكان أم خميس واشتريت أندومي وما صار شي. ليش أبوي يتطور الأشياء؟ يلا الأندومي ما استوى، له ساعتين وما استوى، شنو هذا؟ آكل بإيدي يعني؟ خلنا أروح أجيب الشوكة، يعني أغبى مني ما شفت. يا ربي هذا اللي انت تشوفه صح ولا غلط؟ هذا حرامي، حرامي. هاي هاي أنا ما تشوف، ما تشوف. ولك ميدو نصي صوتك الحرامي بالمطبخ بسرعة. يلا أنت مسلمة، مو البارح قلت إنه أنت ما تشطف وتساعدنا بالبيت، أنت زلمة؟ يلا روح يا زلمة، روح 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 شوف ايش راح تتصرف مع الحرامي. شنو تقولين؟ شنو تقولين؟ هاي رايح كله بسببي، كله بسببي فات هذا الحرامي. لازم ألاقي خطة أمسك الحرامي وأتصل على الشرطة، بس شنو هي الخطة؟ جتني فكرة جهنمية، والله خايفة. يلا سمسوم تشجعي، ماكو شيء، خليني أروح. يلا يا رب يا رب. خلنا أروح أجرب الذهب اللي أمي حاطته بالخزنة وأشوفه المتابعين وأفتح بث. يا الله فرحانة. بس هسه خلنا أكل الأندومي وبعدين أروح. بس شنو هو كلمة السر اللي للخزنة؟ مواليد أمي 1985. سمعت أمي وأبوي يحجون بالموضوع ويقولون شنو هو كلمة السر، شنو يحطون كلمة السر. إيه خلاص الحمد لله اني حفظتها. اريد اشوف متابعيني ذهبي على اساس انه ليا، اقولهم انه هذا ذهبي، ما اقولهم ذهب امي. أنا اللي سمعته صح؟ هي قالت كلمة السر للخزنة بذهب. يلا بسرعة خليني أروح. الحمد لله اني قفلت الباب وخلاص. يلا خلنا نروح اتصل على الشرطة يجون ياخذونا، اني خايفة. الو يا شرطي، هسه احنا ببيتنا حرامي، اني هسه قفلت عليه الباب، بس تعال اخذه من بيتنا، اخذه، اني ما اقدر اتحمل. يلا بسرعة تعال، اني قفلت عليه بالغرفة هو. عليك بنتي، يلا احنا هسه جايين. يلا عندهم فلوس هواية وذهب هواية. خلاص يلا خلي بسرعة اهرب، هسه حدا يشوفني، خلي بسرعة اهرب. راحت عليك يا حرامي، اجي الشرطة.